عسلامة، جيتكم ب recette cake marbré. تحبوه يجيكم ناجح كيما في التصويرة، تبعوني. هنا في les ingrédients باش نستحقوا 4 كعبات عظام، 250 غرام فرينة، كعبة yaourt nature، arôme تاع قارص اختياري، انا حبيت نعملو، 170 مليلتر زيت نباتي، سكر حسب الذوق. في العادة نعمل sucre de canne، على خاطر صغار ما عنديش وما كثرتش عملت juste 130 غرام، sachet sucre vanillé، sachet وشوية levure chimique. وتوا اول حاجة باش نعمل باش نخلط ال4 كعبات عظام مع sucre vanillé، نخلط بالباهي ومن بعد نبدا نزيد بشوي بشوي بالسكر للي يبيض لي الخليط بالباهي. من بعد نبدا نزيد الزيت بشوي بشوي ونخلط، ومن بعد نزيد كعبة yaourt nature متاعي ونخلط كيف كيف. هنا ولادي يعاونوا فيا، يحبوا نعمل كيك، يحبوا يجوا يعاونوني. هنا زدت الفرينة متاعي اللي هي 250 غرام و sachet وشوية levure chimique، ومن بعد باش نصب الخليط شوية، اشتر الخليط في bol واحدة أخرى ونزيدها مغرفة كاكاو amer. وبش هنا هي les étapes نتاع نجاح ال cake marbré، شوفوها بالضبط. نصب المرة الأولى هكا من الخليط الأبيض، نجيب جنب ونصب من الخليط اللي فيه الكاكاو. من بعد كي باش نصب فوقه نعكس، فوق الخليط الأبيض نصب الخليط بالكاكاو، فوق الخليط بالكاكاو نصب الخليط بالأبيض. وبعد شد cure-dent ولا سكين ولا فرشيطة نعملها كيف هكا وندخله ال four على 180 درجة لمدة نص ساعة ولا أكثر شوي. ومن بعد نخرجوا ونتحصلوا على النتيجة هذه المزيانة. وراهو نودكم ولا نشهيكم جربوها، ال recette بنينة على الاخر، وتبعوا surtout les étapes باش ينجح لكم.